السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نديرو واحد الرغيفات عامرين. بسم الله. عندنا كيلو لاروب ديال الطحين، طحين ال force من نوعية جيدة. عندنا جوج كيسان ديال الفينو، نص كاس ديال الزيت، واحد البيض ديال البيضة، معلقه ديال الخميره حبيبات، معلقه ديال السنيده، معلقه ديال الخميره الكيماوية، معلقه ديال الملحة. الملحة كتبقى على حسب الذوق. درنا السنيده، درنا الخميره، درنا الخميره الكيماوية باكية، معلقه ديال الملحة. غادي نخلطوا العناصر كاملة. بحال هذا الشكل هذا كنخلطوا الفينو مع الدقيق الابيض. غادي نديرو داك نص كاس ديال الزيت، غندير واحد البيض ديال البيضة والصفر كنحتفظوا به تندهنوا به الرغيفات ديالنا. وغادي نكملوا بالماء دافي. غادي نخلطوا دابا بالماء اللي يكون دافي، ما سخونش بزاف وما باردش، بحال هذا الشكل هذا. كنخلطوا العناصر كاملة. بحال هكا كنعجنوا غير بشوية بشوية حتى كنخلطوا العجينة ديالنا، كتولي على هذا الشكل هذا بحال هكا. كنديروها في واحد البلاستيكه باش كتعطينا الطوع بحال هكا، بلاستيكه اللي تكون نقية بحال هكا، كنحزموا عليها. وكنخليوها ترتاح. دابا غادي نديرو الحشوه اللي غادي نعمرو بها. عندنا جوج حبات ديال خيزو كبارين، جوج حبات ديال القرعة، جوج بصلات، واحد نصف صدر ديال الدجاج اللي هو مطحون، مقطع ومطحون بحال هذا الشكل هذا. درنا خيزو، درنا القرعة، البصله، كفته ديال الدجاج، كلشي غادي نشحروه في دقه واحدة. غادي نزيدو عليهم العطريه، نحطوهم على البوطه باش يتشحروا. ونديروا شوية الملحة على حسب الذوق. غادي ندير واحد 3 المعالق ديال الزيت، غنديروا واحد المعلقة ديال العطريه ديال الحوت اللي هي مخلطه فيها العطريه كاملة، سكينجبير، الخرقوم، التحميره، الكمون، شوية الحار اللي كيبغي الحار يدير الحار، 3 المعالق ديال الزيت. فاش غنشحروا هاد المكونات كاملين. وغادي نحركوها ونخليوها حتى تشحر لينا مزيان، حتى تنزل لينا هاد الخضرة كاملة. بحال هاد الشكل هذا نبقاو نحركو فيها حتى تطيب الخضرة. نزيدو عليها واحد جوج دروس ديال الثومه محكوكين، شوية الربيع، الزيتون مقطع، واحد المعلقة ديال الهريسه. حتى كطيب عاد كنديروا هاد المكونات الاخرين، واحد نص باكية ديال الشعرية الصينية اللي سالقينها ومقطعينها ومصفينها من الماء، حتى هي كنزيدوها مع هاد العناصر كاملة. كنخلطوها مزيان باش تنسم لينا مع هاد الخلطة هادي. بحال هكا تنحلوها مزيان. دابا غادي نشكلوا الكويرات ديال الرغيفات، كنديروهم كويرات كبارين شوية، متوسطين، ما كبار ما صغار. ودابا عندنا الزيت باش غادي ندهنو سطح العمل. عندنا واحد الكاس ديال الفينو، واحد خمارة ديال الحلوى، وشوية ديال النشا اللي غادي نورقو به. غنديرو بحال هكايا، ندردرو النشا على سطح العمل، وغادي نطلقوه بحال هاد الشكل بالمدلك. بحال هكا غادي نطلقوا العجينة غير بالنشا، ما غنديروش الزبدة ولا الزيت. الزبدة غادي نديروها في الوسط ديال المسمنه بحال هكا كيف ما كتشوفوا في الفيديو. اللي غادي نطلقوها غنديروا الزبدة بحال هكا من الفوق على هذا الشكل هذا. وندردرو بهذاك الفينو والخميره ديال الحلوى اللي خلطناهم بجوج، وغادي نطويو هكا على شكل رغيفه. نزيدو شوية الزبدة بحال هكا ونسرحو بيدينا ونربعوها بحال هذا الشكل هذا، ونحطوها ونديرو الرغيفه الثانية اللي غنديرو وحده في وسط من وحده. بحال هكايا. اللي غنسرحوها حتى هي غندهنوها بالزبده من الوسط، غنديروش على برا، غنديرو غير في الوسط ديال المسمنه الزبدة. وندردرو عاوتاني بالفينو والخمارات الحلوى، وغنديرو الرغيفه الاخرى وسط منها بحال هكا بحال هكا، عيط التوراق يكون مورق مزيان، وغنحطوها على جنب. دابا ملي كملنا الكويرات ديالنا كاملين غادي نبداو نطلقو بالمدلك. نديرو غير شوية ديال النشا ونطلقو هاد الرغيفه اللي وحده وسط من وحده. اللي طلقناها مزيان ورقاقت غادي نبداو نديرو الحشوه على هاد الشكل هذا بحال هكا. وغادي نشدو ديك القطعة ديال البيتزا وغادي نقسمو على 4 بحال هكا. غنديرو ليها بحال هكا، غنطويوها بحال هاد الشكل هذا، وغادي نسدو ليها هاد الجنيبات ديالها، وغادي نحطوها ندهنو الطاوه بالزيت وغنحطوها على هاد الشكل، نحطوها مقلوبة. ديك الجهة اللي فيها الثنيات هي اللي نديروها لتحت. بحال هكا، ونستمروا في العملية تنكملوها بحال هكا. كنحطو هكا في الطاوه. الفران خصو يكون مسخن. اللي كملناهم غادي ندهنوهم بواحد الصفر ديال البيضة اللي مخلطه مع واحد القطرات ديال الخل. بحال هكايا، ندهنوهم كاملين من الفوق. غنشدو واحد المميس بحال هاد الشكل هذا ولا شفرة ولا، وغادي نديرو لهم هاد الشريطات هكا من الفوق اي شوية، ما ندخلوش حتى للداخل. نجرحوهم اي شوية من الفوق، واخا كيبانو سميتو هكا ماشي مشكل، نجرحوهم بحال هكا. ونسخنوا الفران وندخلوهم للفران حتى يطيبوا مزيان من التحت، وعاود نهبطوهم حتى يتحمروا من الفوق. هما هادو الرغيفات ديالنا هما كيفاش جاو محمرين على هاد الشكل هذا. هما كيفاش تيجيو باقيين سخان. شكرا.